هادوك الناس مؤيدين لهذا النصاب الشفار، واغلبيتهم واخدين فلوسهم، وفيهم اللي مطمعينهم ب50 مليون، فيهم اللي ما عندهمش الشقه، فيهم اللي ماشي منخرط. انا من الناس عباد الله خدمت 12 عام ديال الغربه وتكفست فيها، وجيت ودفعتهم 56 مليون 8 سنين وانا كنتسنى. وهذا بغيت انا نعرف، ديما كنقول انايا من نهار جيت عامين ونص وانا في المغرب كنقول ثقتي في القضاء النزيه. اليوم ما بقاش القضاء في المغرب، حيت محكمة بن سليمان كتقول ليه حط الضمانات صحيحه، وسناو ليه هاد الناس الملتمس كتقولوا حط الضمانات 25 مليار وخرج. جينا حنا اليوم الجلسه بحال عباد الله، جينا داروا هذوك الناس الملتمس باش يخرج، دخلنا مع العلم ان القاضي مقدم التقاعد ديالو غيخرج لي 31. قالوا لينا فوالا، حنا حسينا ان بعدا شي حاجه كان الجو مرتاكب تما كاينه. قالوا لينا الجلسه غادي تاجل ل 27 في شهر، انا ما بقيتش خدلت بها 27 في شهر واحد غادي تاجل الجلسه باش على ما تكمل الخبره اللي عاودنا درنا. خرجنا حنا كنتفاجئوا، المحامي كيعيطوا لنا كيقول لنا خدا صراح مؤقت وتوافق عليه. شنو هي الضمانات اللي عطات محكمه الاستئناف اليوم؟ فينا هو القضاء؟ فينا هي الدوله؟ فينا ما السلطات اللي كيعطيو لعباد الله التراخيص وكينصبوا علينا عيني عينك؟ فينا هما؟ علاش على مواطنه مغربيه ما توصلناش؟ البنك اخويا دخلات على الخط، البنك عطيها الكريدي بدون علم منا، وهما ماشي منخرطين. وخا تجي كيتفتحوا عطاتو 10 المليار، حاسبه علينا دابا 15 مليار. هادو اللي فرحانين و684 مليون. ودعتنا في المحكمه التجاريه حكمت لها المحكمه بالخبره. حنا بغينا التوصيل ديال المحكمه ديال المكتب ناخذوه باش نفعلوا المكتب باش نقدروا نستلفوا على البنك، سينو فلوسنا مشاو يتباعوا في السيزي. وهادو اللي فرحانين راه ما غتبقى لهم حتى جدريال، لانه القانون المغربي كيقول ان البنوك تاخذ الكريدي ديالها والشركات وحنا ناخذوا جدريال. اللي عطيت 56 مليون بحال كنا مقمرين في مازاكو غناخذوا مليون. ولكن هادشي راه ما بقيناش حنا لا ولادنا لا الناس اللي برا ما بقيناش بغينا هاد المغرب وكرهناه. شي باسبورات عاد قطعوهم ونمشيو بحال هكا نعسو. كون مشينا عند عبد خالق ولا تحمينا، وحنا كنشدوا جلاله الملك نصره الله، لانه كيخدموا الناس وكيضربوا ثمنهم وكيدخلوا العمله الصعبه وكيجيو يشراو في المغرب. حنا اولاد وحنا ابناء الشعب، بغينا نتنصفوا. سينو هذيك الوداديه خويا ديال المنصوريه، الوداديه طبعا الارزاق المنصوريه غتولي مقبره. حنا شي انا دابا يجيب لي شي واحد 5 عيطوط ليسونس الخوايا على راسي، يعطيونا فلوسنا يعطيونا رزقنا. لا اله الا الله محمد رسول الله. والقضاء في المغرب ما بقاش. ابتدائيه عاطيه 10 سنين، وجينا في الاستئناف بعد مرور واحد شهور حنا طالعين وناشئين في الاخر يعطيوه خروج سراح مؤقت. يعني تثبت انا تنقول وتنتحمل المسؤوليه بان هذه القضاة راه خادوا. يعني اي شركه الباز عطاو هذا الصراح مؤقت. هاد 300 واحد اللي كاين ورانا تيشجعوا هاد الدوله تتشجع النصب والاحتيال. اللي عنده شويه فلوس يدير مشروع وداديه ولا شركه ويوصل للمحكمه. هذه مشروع وداديه، هذه وداديه، هذا فيلم من الاخر. وداديه ولات وداديه، هي كانت شركه لان الوداديه ما كتكرياش بهذه الطريقه. هذه الوداديه ناس كيتجامعوا بيناتهم كيتفقوا يشريوا بقيعه يديروا الثمن ديالها، وداير ما كيخلصوش ما كيحدوش الثمن. حنا شارين 7500 درهم للمتر كاري، سيلو موين ستوندين في المنصوريه. حلم على الاوراق، اليوم هو اصبح كوشمار. انا عندي سؤال بسيط. هذا السيد هذا تحكم عليه ب10 سنين في الابتدائي، وحكموا ل 500 الناس بالحق المدني 5000 درهم للواحد، 50000 درهم للواحد. اليوم كنتفاجئوا بعد النطق بتأجيل الجلسة بأن هذا السيد وافقت ليه المحكمة على صراح كيفاش مازال ما عرفناش. دابا هاد الناس شكون اللي غيضمن لهم الحق ديالهم، حق استرجاع الأموال ديالهم والحق ديال الحق المدني اللي حكمت لهم المحكمة الابتدائية؟ شكون اللي غيضمنوا لهم؟ شكون اللي قال هذا السيد هذا غادي يخرج اليوم غدا يصبح في لاس بالماس؟ واش ما تيحنوش هاد عباد الله اللي تيشوفوا سافر لهم فلوسهم غادي يرتاح بهم؟ واش حنا غادي نظلموا جوج المرات؟ غادي تنصب علينا في الاول وتنصب علينا في الاخر. Je fais partie des adhérents de l'amicale Océan Bleu, donc amicale qui a été sur laquelle on est devenu adhérent à partir de 2012. On attendait un appartement en 2014. Aujourd'hui, en 2020, on n'a toujours rien du tout. On est un millier d'adhérents aujourd'hui qui font partie de ce groupe-là et qui ont été, autant dire les choses comme elles sont, volés par nos confrères, volés
par des Marocains comme nous, en qui on a eu confiance. Aujourd'hui, on est encore plus dégoûté parce que malheureusement notre système de justice, il valide ce genre de comportement. On a une personne qui nous a volé tout notre argent, toutes nos économies et qui est libérée après avoir volé des milliards, libérée après s'être endettée sur notre dos, libérée après ne pas nous avoir donné nos appartements alors qu'on a travaillé, on a travaillé comme des malades, comme des acharnés pour obtenir ça. Malheureusement, comme il n'y a pas de justice, il faut que notre roi intervienne, il faut que sa majesté intervienne. Cette personne qui est libérée, en première instance, elle a été jugée à 10 ans de prison. 10 ans de prison. Comment, entre le premier jugement et le deuxième, il y a 10 ans de prison pour être libéré aujourd'hui, pour avoir volé des milliards, pour avoir démarré plusieurs projets et en avoir terminé aucun. Il n'a rien terminé, il a volé ses milliards, il les a détournés et aujourd'hui il s'en sort, ce n'est pas normal. On en appelle au roi Mohamed VI, votre majesté, s'il vous plaît, si vous nous entendez, c'est maintenant qu'il faut intervenir. On aime notre pays, on investit dans notre pays, on veut revenir, on veut pouvoir revenir et être heureux ici, avec nos enfants. Moi-même, avec mon fils, j'ai acheté cet appartement pour que mon fils puisse connaître les joies que j'ai connues moi en venant tous les étés. Malheureusement, on m'a volé et aujourd'hui je demande justice. S'il vous plaît, votre Altesse Royale, s'il vous plaît, intervenez, on a besoin de votre intervention. Il n'y a que vous qui pouvez faire intervenir. Malheureusement, les personnes qui font partie de notre groupe, c'est des personnes qui ont encore espoir. En tout cas, c'est ce que je pense. Je pense qu'elles ont soit elles ont encore espoir et elles pensent qu'il va finir le projet, soit elles sont avec lui. Malheureusement, on ne sait pas trop. Et en fait, il faut que ces personnes-là, elles réalisent que ce monsieur, il n'a pas terminé les autres projets, il ne va pas terminer celui-ci. Malheureusement, aujourd'hui, il a de l'argent de côté, à l'extérieur, en dehors du Maroc, et il va partir. Là, maintenant qu'il est libéré, il faut pas s'entendre à ce qu'il reste et qu'il finisse. Il va pas terminer le projet. On appelle à Sa Majesté الله ينصرو سيدنا الله يخليك الموقف معنا راحنا خاسرين فلوسنا دافعين دم جوفنا في هاد لي زابارتمون اللي خدنا ودابا استقنا حتى حاجه ما بقات لينا فلوسنا مشاو سيدنا الله ينصرك عاش الملك عاش الملك عاش الملك. اللي كنعرفوا واللي كنسمعوا ان من اللي كيتحكم في الابتدائي كيجوز الاستئناف يمكن يزيدوه شويه يمكن ينقصوا ليه شويه ولكن باش يخرجوه راه ماشي راه الناس غادا تجلد هاد الناس اللي داعيه الحق ديالو فين غيمشي لهم. غنقول للجاليه نهار غتانفيستي في بلادك وتجي تخلص وتشري شي شقه ولا تشري شي دار ولا تشري اي حاجه غيطرى لك بحال اللي طرا لينا غتوقف قدام المحاكم غتشوف العجب. لان واحد تيتكلم لي في الابتدائي ب 10 سنين تيجي لهنا تنشوفوا العجب. محاكمه مماطله استئناف ما عرفت شحال داز ديال الوقت في الاخر جالسين في الجلسه تقول لنا الجلسه تاجلت ل 27 شهر واحد تنتفاجئوا دابا راه خرجوه. ما عندي ما غنقول هادشي حنا سمعناه البارح في الليل تيقول لك راه غيخرج راه خارج راه غيخرج. لازم نقول هادشي ما يعقولش ما كاينش ما يمكنش. على دابا شفناه.